السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم رب هذه الصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة اللهم إني أسألك إيمانا كاملا وقلبا خاشعا ولسانا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها المسلمون عباد الله الله جل وعلا خلقنا في هذه الحياة للاختبار والابتلاء والامتحان خلقنا جل وعلا ليبلونا أينا أحسن عملا كما قال سبحانه وتعالى تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا فنحن في هذه الحياة عباد الله ابتلانا ربنا جل وعلا
رضوان الله عليهم. صح عن سلفنا الصالح رضوان الله عليهم كابن مسعود وابي الدرداء وابي بن كعب وغيرهم من صحابه نبينا عليه الصلاه والسلام انهم قالوا: اقتصاد في سنه خير من اجتهاد في بدعه. فالاخلاص معاشر المسلمين لله رب العالمين والمتابعه لسنه سيد المرسلين عليهما مدار قبول الاعمال، وهما مقتضى شهاده ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله، ان لا نعبد الا الله جل في علاه، وان لا نعبده الا بما شرعه وبما اوحاه الى نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. قال جل وعلا: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال سبحانه وتعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وصح عنه عليه الصلاة والسلام من حديث أمير المؤمنين وثاني الخلفاء الراشدين عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. وصح عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وعن الصحابة أجمعين أنها قالت: قال عليه الصلاة والسلام: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. فالأمر عباد الله إنما يقبله ربنا تبارك وتعالى إذا حقق فيه الواحد منا الإخلاص لله جل في علاه والمتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والذكر والحكمة. قد قلت ما قلت والله أعلم. جزاكم الله خير. اللهم اصلح لنا شأننا الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه من ما يحب ربنا ويرضى. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الى يوم الدين. اما بعد فاتقوا الله عباد الله ايها المؤمنون. شرط قبول العمل الإخلاص لله جل وعلا والمتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم. فإذا ما قام الواحد منا بعبادة ربه جل وعلا فعليه أن يوجه هذا القلب إلى الله تبارك وتعالى، فلا يريد بهذه العبادة أحدا غير الله سبحانه وتعالى. قلبه معلق بالله جل في علاه، قصده متجه إلى الله تبارك وتعالى. لا يلتفت هذا القلب يمنة ولا يسرى، إنما يقصد الله جل وعلا ولا أحد غيره سبحانه وتعالى. يمتثل قوله تبارك وتعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. فهذا هو الدين القيم عباد الله، أعظمه وأكبره أن نخلص لله جل في علاه. كذلك معاشر المسلمين
المسلمين في أوطانهم واصلح ولاة أمورهم لتحكيم شرعك والأمل بكتابك وبسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونستعيذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين ممن مات على الإسلام يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اصلح أزواجنا وذريتنا يا رب العالمين. اللهم اغضب على قلوب جنودنا البواسل وثبت أقدامهم وسدد رميهم وانصرهم نصرا عزيزا مؤزرا عاجلا غير عاجل يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
الله